أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفى روحي، رحمة ربي بدون حساب. أقبل قمرك بعد غياب، للجنة فتحت أبواب، بهجة قلبي صفى روحي، رحمة ربي بدون حساب. مرحب مرحب يا رمضان، بقدومك تحلو الأيام، ويطيب لنا فيه القرآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير كده دايما يا رب. معاكم مطبخ مودي. كل سنة وانتم طيبين. النهاردة بقى هنعمل مع بعض كده ونحضر مع بعض سحور رمضان. كل سنة وانتم طيبين كده وتكونوا بخير دايما يا رب. أيام شهر الخير هلت علينا. أيام كلها بركة وخير. وحب وتفاؤل كده، ربنا يديمها علينا وتكون كلنا كده نكونوا بخير ان شاء الله. اول حاجه بقى كده ايه هنحضر كده مع بعض زي ما قلت لكم ايه السحور. هنعمل يعني سحور سهل بسيط ما فيهوش اي حاجه خالص كده. نحضره مع بعض ونشوف هنعمل ايه. بس قبل ما نبدأ الفيديو طبعا ما تنسوش تشتركوا في القناة لو أول مرة بتنوروني في قناتي. ولسه ما اشتركتيش فيها اشتركي يلا بسرعة من كلمة اشتراك اللي هي تحت الفيديو دي على طول، واختاري كلمة الكل منها عشان يوصلك كل جديد وكل فيديو أعمله. وما تنسيش طبعا اللايك بتاعك والكومنت والدعوة الحلوة ايه منك لمومودي. هنا معايا جبت الفول بتاعي. بصوا انا كنت مفرزه الفول ده قبل كده معاكم يعني قبل رمضان. وشايلاه عندي في الفريزر. انا طلعته يفك تمام. وكمان مقطعه كده كام طماطميه يعني طماطمتين مع قرن فلفل كده كان عندي. وكمان بطاطس قشرتها وغسلتها كويس طبعا وقشرتها ومجهزاها حطها في الميه. والبيض بتاعي، البيض بحب اغسله كده واحطه في طبق ايه مسافه 5 دقايق على بال ايه ما اجهز ايه حاجتي يعني. هنا رحت واخدت الحاجه دي كلها ورحت كده على البوتاجاز. حطيت الطاسه اللي فيها الزيت على النار تسخن طبعا عشان اقلي فيها البطاطس. وجبت طاسه تانية حطيت فيها معلقه سمنه تمام. دي هعملها بقى ايه للفول. وجبت كده برضو كسرولة او اي حاجه تانية احط فيها ايه البيض بتاعي. حطيت الميه كده تسخن شويه بتاعه البيض ورحت ايه حاطه البيض بتاعي كده بالراحه. وانتي بتحطي البيض حطيه بالراحه عشان وانتي يعني بتسقطيه كده في الحاجه ما يتكسرش منك تمام. وهنا كانت البطاطس الزيت بتاع البطاطس سخن. اول ما يسخن كويس قوي اروح نازله ايه بالبطاطس بتاعتي بقى تمام. لازم يكون سخن الاول عشان البطاطس معاكي ما تعجنش. انا بغسلها وبحطها في ميه ما بيجرالهاش اي حاجه. ممكن تحطيها قبل سحورك مثلا بساعه او حاجه تغسليها. وبحطها في الميه. ممكن احطها كمان في التلاجة او على رف او على الرخامه عادي عبال ما اجهز مثلا بقيه سحوري. ما بيجرالهاش اي حاجه وما تسودش معاكي ولا حاجه تمام. هنا لما حطيت معلقه السمنه سخنت شويه كده معايا ساحت يعني. رحت نازله بقى ايه بكميه ايه. انا جبت هنا طماطمتين وسط صغيرين مقطعهم حتت صغيره. وكان عندي فلفل قرن فلفل لقيته في كده في التلاجة رومي يعني كان عندي. قلت ايه اغسله واقطعه هو كمان ايه كده مع الطماطم هيدي طعم حلو قوي تمام. دي كده ايه طاسة الفول يعني. بس هستنى شوية لما الطماطم يعني تدبل شوية كده مع الفلفل يعني ياخدوا غلوة كده مع بعض تمام. اهو بصوا كده انا حسيت ان هي خلاص ايه كده يعني اخدوا ايه غلوة. تحس ان الطماطم كده اتهرت او اخدت لها غلوتين كده تمام. كل سنة وانتم طيبين يا رب كده. رمضان كريم علينا وعليكم اللهم امين يا رب كده ويبقى شهر كده كله خير وبركات كده علينا جميعا. ودايما كده نكون متجمعين دايما مع بعض اللهم امين يا رب. هنا حطيت بقى معلقه ملح. دي بقى ايه دي طاسه الفول فانا هعمله بقى بالطماطم والفلفل بيبقى طعمه حلو قوي. وحطيت كده معلقه كمون. يبقى معلقه ملح ومعلقه كمون. انت بقى بتظبطي الملح بتاعك بقى وقدتهم كده تقليبه. وطبعا الفول زي ما قلت لكم انا ده اللي مفرزاه هنا عندي في البيت مش جايباه من بره. انا دوبك بس سبته يفك يعني قبل سحوري كده مثلا وانا بحضر الفطار او قبل يعني بعد ما حضرت الفطار مثلا وغسلتي مواعينك وحاجتك وكده تطلعيه يفك كده على ايه في طبق كده ولا حاجه جنبك على الرخام اهو. طريقه الفول حلوه قوي جربوه يعني بالطريقه بتاعتي دي هيعجبكم ان شاء الله. الطريقه موجوده عندي على القناه هحط لكم الرابط بتاع الفيديو في اول تعليق. تعملوه يعني. بصوا حلو قوي وسهل وطلع طعمه حكايه بجد والله عجبهم قوي.
بدل ما اجيبه من بره بقى زي ما قلت لكم كده، وحرام يعني. هجيب كميه، هجيب بكام يعني كيس مثلا كل يوم مثلا ب5 أو ب10 حسب بقى افراد عيلتك يعني، فحرام مش يعني مش هيوفر لك. لا انا هعمله هنا في البيت احسن بطريقه سهله خالص اهو. بصوا طلع حكايه والله، طعمه كان حلو قوي. هنا بصوا الفول اخد كده غلوه معاهم. طبعا انا متبله زي ما قلت لكم بقى ايه الملح والكمون. انتي بقى هتتبلي بقى ايه الطاول بتاعتك هنا، هتظبطي ملحك بقى. باخد كده معلقه وبدوق وبشوف بقى لو محتاج ملح بحط له. والبيض على العين التانية اهي والبطاطس. احلى سحور بقى اهي، كل سنه وانتم طيبين. مين لسه ما عملش لايك للفيديو؟ يلا اعملوا بقى ايه لايك للفيديو النهارده بقى كده، والكومنت بتاعكم الحلو والدعوه بتاعتكم الجميله، والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وكل فيديو اعمله يوصل لكم وتقولوا رايكم فيه ايه. كده بصوا البطاطس كانت خلاص كده ايه، دخلت خلاص في السوا ايه. انا مش عايزه ايه، مش عايزاها ناشفه قوي، ومش عايزاها برضو ايه يعني ايه طريه خالص، هي وسط كده حلو. انا عندي ولاد بيحبوها طريه مش ناشفه قوي، مش مقرمشه يعني. لما اعملها لهم كده ساعات كده مقرمشه يقولوا لي لا طريها شويه يا ماما، فايه ما حبيتش اعملها لهم بقى ايه ناشفه خالص كده حلوه. ايه طلعت البطاطس كده خلاص. طلعها بقى ايه كده مثلا طبق عليه فيه مناديل او مصفى، ايه تصفي بقى الزيت بتاعها او اي حاجه. اركن بقى الزيت بتاعي ده كده. وبرده كده خلاص كان البيض خلاص برضو اتسلق. بصوا يعني مسافه انا حطيتهم مسافه ربع ساعه خلاص. هنا بقى ايه جهزت البطاطس اهي طلعتها. هرش لها بقى ايه، هرش بقى معلقه ملح ومعلقه فلفل اسمر. بصوا بقى الزبادي بتاعتنا برضو، الزبادي اللي احنا اللي عاملينها مع بعض برضو ليله السحور. ليله سحور رمضان انا عملتها اليوم ده اليوم الصبح، وعلى اخر اليوم خالص على السحور سحرنا بيها. ايه رايكم بقى ايه الجمال بقى ده؟ عايزه بقى ايه رايكم كده بقى. بصوا زبادي بيتي وفول بيتي كمان، كل حاجه بيتي في بيتي، كل حاجه احنا عاملينها هنا في البيت اهي بطريقتنا بسهله جدا خالص، هي ما فيهاش اي حاجه. ايه رايكم بقى في الزبادي والفول؟ حكايه بجد، كان طعمه حلو قوي والزبادي كان طعمها حلو. هنا حطيت الفلفل والملح على البطاطس وقلبتهم كده واحطهم بقى في طبق تاني. بصوا انا حطيتها في مصفى عشان لو في اي زيت ينزل بقى في الطبق، واروح حطها في طبق تاني اهو. وطلعت الجبنه، جبنه بيضه كده هما بيحبوا فيتا او دومتي، طلعت لهم كده ايه قطعه كده في الطبق. وحطيت الجبنه مثلثات بيحبوها. وهنا كان عندي كانتالوب او اناناس بتقولوا عليه ايه. قشرت لهم كده ايه وقطعت لهم حتت صغيره. وهنحط الفول مع بعض اهو. كان طعمه خطير بجد، كان طعمه حكايه بامانه حلو قوي. قولوا لي بقى بتحبوا تسحروا ايه بقى؟ بتحبوا تسحروا ايه؟ انا عني انا افضل البيضايه والزبدايه وخلاص وتمام. ممكن اخد معلقتين فول إيه وكده شكرا يعني الحمد لله يعني. الف حمد وشكر ليك يا رب، نعم من عند ربنا. إيه ده بقى كركديه إيه او عناب انا عاملاه برضو في البيت. إيه قلت بحط ايه كوبايتين كده، انا بحبه طبعا. كمان انا عندي ايه بيظبط لي الضغط بتاعي كمان، و يعني انا عشان عندي ضغط عالي دايما فبيظبطهولي كمان يعني. مش بكتر منه، باخد يعني كوبايه كده على السحور. ايه رأيكم بقى في السحور بتاعنا؟ حاجة كده سهلة اهي وبسيطة وسريعة، ما فيهاش اي حاجة خالص. عملنا الزبادي في البيت زي ما قلت لكم، برضو هتلاقوا الرابط بتاع الفيديو موجود عندكم على القناة، برضو شوفوه واعملوه. والفول برضو عاملينه قبل كده برضو مع بعض. ايه رأيكم بقى ايه؟ وشوية بطاطس وجبنة وفضل ونعمة من عند ربنا. اللهم دمها نعمة علينا يا رب كده، واحفظها من الزوال يا رب، اللهم امين. يا رب يكون النهارده فيديو عجبكم وسحورنا كمان عجبكم. حاجه سهله وسريعه كده بسيطه خالص. كل سنه وانتم طيبين، رمضان كريم علينا وعليكم يا رب.
يا رب تكونوا دايما كده بخير، وربنا يحفظنا ويبقى شهر كده كله خير وبركات كده ويوم يا رب علينا جميعا يا رب. كل سنة وانتم طيبين.